يا جماعة اللي هنا، انتوا يا جماعة اللي هنا. جرى يا جدع انت بتندى كده ليه؟ انت مين انت يا جدع انت؟ هنا يا ست، انت الحاجة صاحبة البيت ده. وبتسأل عليها ليه؟ انت مين انت؟ انت مين قولي؟ روح عند اهالي بس وليلة كلمي، واما تيجي هتعرف انا مين. طب اصبر هنا لغاية ما اندهلها، ما تتحركش من مكانك. الحق يا ابو تامر، الحق يا ابو تامر، الحق. فيها يا سردين الحق ايه اللي حصل؟ اللي حصل انت هتستغرب له يا ابو تامر. انا استغرب له ليه يا ابني؟ هو في اكتر من اللي انا فيه؟ قول لي فيه ايه؟ البلد فيها حاجة ولا ايه؟ انا مالي بالبلد يا ابو تامر، ده موضوع تبع الشغل بتاعنا. يا ابني فيه ايه؟ موضوع ايه؟ المعلم الكبير وانا جاي لك لقيته داخل البلد، استغربت اول مرة اشوفه داخل البلد. فضلت قاطره، فضلت ماشي وراه لغاية ما لقيته راح البيت بتاع الست وابنها وعمال ينده عليهم. اول ما لقيت الموقف كده خدت بعضيها طيران وجيت اقول لك. بجد يا سردين انت بتتكلم جد؟ اه ابو تامر بتكلم بجد، هو الموضوع فيه هزار؟ انا شايفه بعينيا الاتنين دول اللي ياكلهم الدود. كده المعلم بيلعبها خرصة. طب اقول لك يا سردين، هو هناك ولا مش؟ ما رضيتش واقف بقى يا ابو تامر، انا اول ما لقيته واقف قدام البيت وبينده عليهم خدت بعض طيران وجيت اقول لك. عارف ده معناته ايه يا سردينة؟ اللي احنا بنتنتر من المصلحة. ازاي انا ابو تامر؟ ده انا حطيت املي كله على المصلحه دي. اقول لك يا سردينة، بينا نروح نبص عليه من بعيد لبعيد. يا رب، يا رب خلصني من المحنة اللي انا فيها عشان عيالي. انت عارف اللي ده مش ذنبي، بس انا عشان صاحبتي واختي وحبيبتي وجوزها في وقت محنة كنت لازم اقف معاهم. كانش ينفع ان انا اسيبهم. يا رب، يا رب خلصني عشان خاطرهم يا رب، وعشان الوقفة اللي وقفتها معاهم في محنتهم. خلصني من اللي انا فيه ورجعني لعيالي. يا نوال يا نوال. مين؟ احمد؟ تعالى يا احمد، انقذني بسرعة يا احمد، خلصني من اللي انا فيه. تخافيش يا نوال، انا جيت عشان انقذك. ما انت كريم يا رب، يا ما انت كريم. انت دخلت هنا ازاي يا احمد؟ فضلت اراقب الواد ده بره لغايه ما مشي، فدخلت على طول عشان انقذك. ما تقلقيش يا نوال، انا جيت انقذك، ما فيش حد بره، ما تقلقيش. طب يلا بينا يا احمد، يا يجي وساعتها تحصل بلوى. لا ما تقلقيش، هو مش هيجي دلوقتي، هو شكله راح في حته، وانا ما رضيتش اخش على طول الا لما يكون الدنيا هديت شويه، فلقيته مشي وما رجعش تاني. الظاهر راح في حته. شفت يا احمد؟ اخوك وامك يأجروا حد يخطفني، وربنا سترها على نورة ما خطفتش معايا. معلش يا نوال، معلش جالك من تحت دماغنا المشاكل والأذية، وفي الآخر اتخطفت واتبهدلت يا بنت الناس، حاك عليا. ولا يهمك يا احمد، اهم حاجة نطلع من هنا دلوقتي حالا قبل ما يرجع. تعالي ورايا يا نوال، وسيبيها على الله، وزي ما امشي امشي ورايا. انت مين انت وعاوز ايه؟ امرني. امر لله وحده يا حاجه. وانت الحاجه صاحبه البيت ده؟ ايوه صاحبة البيت ده، عاوز ايه؟ طب ينفع نخش نتكلم كلمتين جوه؟ لا مش هينفع. انت مين انت عشان نخش نتكلم كلمتين جوه؟ انا راجل جايلك بمصلحه حلوه ان شاء الله، بس نخش نشرب كوبايتين شاي جوه عشان الكلام ده ما ينفعش في الشارع هنا. احنا ما معناش راجل، الراجل غايب دلوقتي في مشوار. هتخش تقعد معانا ليه جوه؟ في حاجة اقولها هنا، لكن ما فيش قعدان جوه. والله يا حاجه انت فاهماني غلط، انا جاي عاوزك في مصلحه انت وابنك. ايه هي المصلحة؟ ما تقول. طب فين ابنك؟ طيب انا عاوزه ضروري يكون موجود. مش موجود، راح مشوار. امرني، انا صاحبة البيت. امرني انا، اسألني عاوز ايه؟ عاوز كل خير. انا عاوز اشتري البيت ده ب3 مليون جنيه. بتقول ايه؟ انت مجنون ولا عاقل؟ انت فين؟ قابلني كمان 10 دقايق ضروري. يلا سلام دلوقتي، سلام. انت كده تقعد تستنى محمد؟ حاضر هستناها يا حاجه. اهم دخلوا سردينة، يبقى كده اتفقوا. طالما دخلتوا البيت وضيفته، الولاية ده انا اللي عارفها تبقى موافقة، او هو قال لها عرض موافقة عليه. كده المصلحة شكلها بتطير مننا يا سردينة. انا مش فاهم ايه اللي خلى المعلم ينزل هو بنفسه. ما تكونش في تخطيط تاني هو بيخططه بيساعدنا بيه؟ لا يا سردينة، الناس اللي زي دي ما بتسعيش حد، بتحب رجالتها هي اللي تشتغل لوحديها. انا الموضوع فيه عمال احيرها اديرها اجيبها في دماغي مش راضية تيجي. ايه اللي نزله؟ وايه اللي خلاه يروح يتكلم مع الست؟ في ايه؟ والست تضيف وتدخله جوه. موضوع فيه يا سردينة، وانا مش مستريح له. هي دي فعلا غريبه يا ابو تامر. ازاي هو بنفسه ينزل للست وبيقول لها ايه فعلا؟ او جاي ليه؟
طب احنا هنمضيهم على عقد البيت في وسط عقد الارض من غير ما ياخدوا بالهم. طب وهو جاي بيقول لهم ايه؟ بيحذرهم مننا يعني ولا ايه مثلا يعني؟ حذر مين يا سردينة؟ اما هو اللي محرشنا. لا لا لا، الموضوع فيه إنة تانية واموت واعرفها. المعلم فيه تخطيط في دماغه، وتخطيط كبير وواعي كمان. تخطيط زي ايه يعني ابو تامر؟ هيكون بيخطط في ايه غير مصلحة اللي هو ياخد البيت يديه الخواجات؟ ايه تاني تخطيط؟ ده اللي هيجنني يا سردينة، وده اللي هيخلي دماغها تتفرتك، وبينه وبينهم ايه عشان يجي لهم، وبيقول لهم ايه، وبعدين ده كده هيقرب لنا الموضوع. والله يا ابو تامر ما تزعلش مني، انا المعلم ده ما كنتش بستريح له، بس ما كنتش عاوز اقول لك عشان ما تزعلش مني. ده شكله كده راجل من الناس اللي هي بتلف وتدور كتير. حتى ولف ودار احنا لينا اتفاق، هنخلص له مهمته وناخد فلوسنا. بس اهم حاجة نعرف بس الموضوع داير على ايه، لازم نعرف هما بيتكلموا على ايه جوه. دي اللي مجننة الواحد يا ابو تامر. ازاي يجي لهم ويخش يقعد معاهم ويتكلم؟ هيكون بيتكلم في ايه؟ بيشتري منهم سمك يعني ولا فراخ؟ اللي بقى قول لي عشان انا هتجنن. مش عارف يا سردينة. الف حمد لله على السلامة، الف حمد لله على السلامة يا اخت حبيبتي، نورت بيتك. وحشتيني يا نورة، وحشتيني قوي. انت كمان يا نوال وحشتيني والله، وحشتيني قوي قوي اخت حبيبتي والله. ان شاء الله يكرهوكي بعد كده اللي يحصل لهم كده. تسلم يا حبيبتي تسلمي. انت عرفت مكان ازاي يا احمد؟ وصلت لي ازاي؟ ما ينفعش اقول لها. الضابط قال لي ما ينفعش تقول لحد اللي هو الراجل تبعهم. وصلت لك يا نوال، في عيل مجرم كده عارفه في البلد، سألته واديته الأوصاف اللي كانت نورة بتقول لي عليها. قال لي على الولد ده، فضلت اراقبه لغاية ما لقيتك. ده عيل مجرم، الواد يخطفني من قلب البيت. شفت يا احمد؟ شفت الولية اللي اسمها الحاجة واخوك محمد يوصلونا لايه؟ حقك عليا يا بنت الناس، حقك عليا. من يوم ما دخلت انا ونورة في حياتك كنت بتتأذي وبيحصل لك مشاكل كتير. تقولش كده يا احمد، انت ونور اخواتي. وبعدين اللي حصل لي ده لو كان حصل لكم برضو كنت هزعل وهتضايق عشان انتوا اخواتي وما كنتش هسكت. ربنا يخليك يا بنت الأصول، انت فعلا صاحبة جدعة وبنت أصول، وانا عمري ما هنسى جمالك اللي بتعمليها معانا دي فوق دماغي مدى الحياة. تقولش كده يا احمد، احنا اخوات وحبايب. وبعدين يا عمي ده لو حصل لنورة وانا برضو كنت هبقى فرحانة، ما كنت هزعل وابقى متضايقة. والحمد لله اللي ما جاتش فيها، عشان نورة تخلي بالها من العيال، وانا عارف ان نورة تخلي بالها عن العيال عني كمان. عيالك عيال يا نوال، وانت عارفة حاجة زي كده. عارفة يا اختي حبيبتي، عارفة. وبعدين كده كده مش هنسيب حقنا اللي حصل ده. لا ما تقلقيش من الموضوع ده، كده كده حقك هيجي. وبعدين يا نوال، يعني عمرنا ما نسيب حقك. يا وانت تفكري تسيبيه، احنا عمرنا ما نسيبه. جدعان ما تاخدوناش في دوكا، ما تعملوا لنا لوم عشان جعانين بقالنا يومين ما بناكلش من الزعل على نوال. لا يا احمد، انا اللي هعمل لكم الاكل بايدي النهارده. تسلم ايدك يا نوال والله. في ايه يا بنتي جايبانا على ملا وشي؟ في ايه؟ في مصيبه وفي كارثه. مصيبه ايه وكارثه ايه؟ يا ساتر يا ربي. في راجل دلوقتي معلم كبير في البيت دلوقتي سباعد مع الحاجه، عاوز يشتري البيت بتاع الحاجه ب3 مليون جنيه. ايه ده؟ مين ده؟ وفي حد يعرف قصه البيت تاني غير المعلم؟ ده عامل ازاي ده؟ مفيش. راجل تخين كده ومليان ولابس شيك جدا، شكله ملياردير. وصوته كده تخين شوية. ايوه، انت عرفت منين؟ يا المعلم. ايه ده؟ المعلم بيلعبها خرصة من ورا الواحد ولا ايه؟ في ايه؟ هو انت عارفه؟ ها؟ لا مش عارفه. وده عايز يشتري البيت ليه؟ ما تعرفيش؟ لا مش عارفه. انا اول ما قال كده خدت بعدها وجيت اقابلك على طول اقول لك. طب روح يلا يا عبيطة، روح اسمعيهم بيتكلموا في ايه وعاوز يشتري البيت ليه. حاضر حاضر، دي فاتتني، هروح اهو. نتقابل النهارده بالليل. حاضر.